بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين كبرات أحواتين حتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أقداسي نتبتات زخونو أب رمضان زقدسنا بزعبو منا نزارب زلنا كم تفلت الله عز وجل فرض على عباده صيام رمضان مصام فرد مخانو واجب مخانو فلتيو وشرع لهم أن يصوموا أياما أخرى متفرقة ندبا لا إجابة بجك رمضان أبكالي جزي دماني مستحب يخون الكا نختصوهم مالتيو ني رمضان فرديو أبكالي جزي تصوموا دماني مستحبين ألنا ورتب على الصيام من الثواب ما تتوق له نفس المؤمن إذي صيام زي كتصومون كلخا زركبو عسبي ترخبو أجري عبي سلازخونه نعونة أجرناتو كترين كلخا زيادة نفسخا نسيام نختصوم زدفاف بزوح أحاديث على نمالتيو قال كابت أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم تايلم من صام يوما في سبيل الله بعد الله وجهه عن النار 70 خريفة حنت معلتي لله له كاب زبلعن زستن تاوركبن كاب كل مفطرات تخلكلو لله له صيمزو على حنت معلتي الله عز وجل بذا حنت معلتي 70 خريفة 7 عمت زخون كاب حو جهنم يرحقه مالتيو متفق عليه وقال صلى الله عليه وسلم إن في الجنة بابا يقال له الريان أبجنا معصو الله حنتي كابتن معصو تداليا زلا الريان تبهاليا إذا الريان زيا يدخل منه السائمون يوم القيامة أبو الدنيا خلو صوم دبزحو زنبورو فرائد صيممسي سنن دبزحو نت ويدمان نت فرائدون بقبو دصومو زنبورو ازياتهم باب الريان زبحال معصو اللهم لا يدخل منه أحد غيرهم تمسب صومت زخونو طرحم زاتو مالتيو اذا حديث زوين متفق عليه وقد شرع الله الصيام محدودا بحدود شرعية ازي صيام زي دنبر تغيرو ليو كابزي دنبر زي انت دا حالفك اذا تجاوزه هذه الحدود حدا باريا نزن دنبرات زياتن ازين كي تغبرن ازين تغير كاين صومكا زبا تبالاشيو زبل حدود اللو ويدماني نأجرناتكا يقدللكاي ولا كوتي صيامكا قبول تخونا اجرخا جن وحد يزخون كمز زبل دماني دنبر ناي صيام كمزلو حدود كمزلوين كنفلط علنا فيجب على المسلم أن يعرف حدود ما أنزل الله على رسوله مما يتعلق بالعبادات أبتع عبادات انت دنبر نتن عبادها كاب أجر زوجدلالكا ويدماني كبلاش وأزخلا حدود غير وندلو رب سبحانه وتعالى نزيان كنفلتن قديتانا إمالتيو يعني الصيام فرض عين على كل مسلمي كل نفسه وكفى أسلامي نخصهم قديتا الصيام لكن الصوم زي اندات صوم كايو انكلخا انتا يقاطمك مالتيو قاللو يفسد الصيام نصيام كاي بلاش ولكا قال دماني قالو نصيام كا اجر يقدللكا مالتيو امو النبي صلى الله عليه وسلم كابت اجر زغدل كتقسم كلو انتا يلوم كمتي اب روايه البخاري زلو من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه انت دا حادثب زي رأيو دزارب انت دا أخوينو زي رأيو زمسكر انت دا أخوينو زبلعين مستاين مقراتو ازي تقميه بولون تقند بعد أخت تنقلو زلكا كاب حاسوت نقر كتنققال لكا سلازم باري من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه تزبل العنز 60 كابوس تقطب كالخا انت دا ابني حاسوت مسكرن ويدما زير أخايو تزارب انت دا أخوين كاغن ازي مبلعان مستين أقواريس كايزلخا نرب زقدسو أيكونن زبل عبي متنقاقتها زمالتيو إذن ازين تاي قبر الكامالتيو نتأجرخا يقدل الكامالتيو كم تربنا عز وجل واجتنبوا قول الزور له زي رأخاي زي وعالكايو كتزارب يبالكان مالتيو
إذن إنتاي انتدألك نتسيامك زيادة يمهمونو أبزجر زي بالكاجيرو يترفك مالتيو إذي نأجر زقودليو نسيام كزبلاشو انت علو انت رأينا المفطرات المعاصرة إذي إن شاء الله بتقتها تالي كنقلت إننا مالتيو إذي مفطرات نبلو دلنا جمع مفطري وهي مفسدات الصيام نسيام زبلاشو نقر انتاي انت رأيلك أجمع العلماء على 4 أشياء من المفسدات 4 نقرات بالإجماع فلوتاتين إذين مسرتاو زخونين نسيام نتسعيم كايزلخا زبلاشوين تدأ تتأكيم كالن مالتيو كاباتن الأكل مبلع أنصار نيسياميو تصوم مالت كاب مبلعن كاب مستاين كاب تصوتاو ركبن كاب حيد والنفاس دزاريت كتكون اللو أدقوال نستيتو حيد والنفاس كوم دماني زين سلست زياتن دمان نخلو زملكت مالتيو الأكل مبلع والشراب مستاي نصوم زبالاشو مالتيو والجماع تصوتاو ركب والحيد والنفاس صيما خلا قال نستيتن ترى صقيات مصيوا مالتيو شرعو زخونه الحيد ترى مصيوا ويدماني نحرس دم زين قصلا زلو سبيت ترى خوينا ازياتن هيصومانين اذن نتسيامكا اذن ترى اتيو سيامكا تبالاشي له مالتيو الاكل والشرب والجماع والحيد والنفاس مالتيو طبعا ربنا عز وجل مبلعن مستاين كم دماني جماعا بحنت آية تغلل زبالجيرو تقليصلنا له مالتيو الله عز وجل تايلو فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر إذن فالآن باشرهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود إذن كتبلعن كستين صوتاو ركبن كساب قدمو وقحتا زلو ازي فقدي مالتيو زين سلستين الأكل والشرب والجماع عبز آيازيا تتقيسن اللوا مالتيو وقوله صلى الله عليه وسلم ترابعي تدماني الحيد والنفاس دماني أليست إذا حادت لم تصلي ولم تصم إلى من النبي صلى الله عليه وسلم حديث البخاري من حديث عائشة قال نستيتي انت دا حيد اللوا خوينو تسقيات انت دا الله خوينا مالتيو اي تسجدن اي تسقومن دو اي كونتين إلهم هو اي تسجدن اي تسقومن يا إذن الأكل والشرب والجماع والحيد والنفاس ازيتي مفطرات 4 مالتيو لكن مفطرات المعاصرة نبلو لنا حدشت نقرات بحكمنا زتتحازي أب أكالاتنا زعتو نقرات بزوح نقرات زمت اللو مالتيو مزي معبالين اي تكنولوجي دك سبات نزلوهم حمام نزلوهم كانزا نزلوهم شقراتهم زلقو قولو ويدمان زحكمولو بزوح مدهانيتات لنا مالتيو والله عز وجل نزخون يكون حمام يقول النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم ما نزل داء إلا وله دواء نزخون حمام مدهاني تالو مالتي سبات فلتو يبصحوه ويدمان أي بصحون دعنبر مدهاني زي بولو حمام يلن مالتيو نزي خار النبي صلى الله عليه وسلم كم سلزبولو مباري زخون يكون حمام مدهاني تالو ندابل كابزوح جزية تمارها ميروم نخلو حمامات مدهانيتو نتفلت زخونه دلو كوينو لو مالتيو امو از مدهانيتات هزي مسصوم نصوم كا يفرسل كادو ايفرسل كان اينا يتزفرس انت دا تتقيم كالو اينا يخات دي يفرس تنزي فرسان دحر كوين انت دا كيلت هلك خوين ولا حميم كا خلخا تدا مدهانيت اندا وسد كا كت صوم كا تقصل انت دا تخل انت دا خوين كا زبلعن ز 6 انت دا زي كون مدهانيت كن تقصينا قللو نطبتات دو سدالو باب عينخا ويا باذنخا زخون اذن انت دا ايفطرين انت دا تباهيلو تسيام كا صحيح ሆነል ካሎክ ተቀጽሊኻ ማለት እንተ ዳ ፍጥር ተባሂሉ ድማኒ እተን አፍጥር ካይን ዘለኻ ተን ተጠቂም ካለን ዘለኻ ማዓልታ ድማ بخالي معلتي تتكئن مالتيو فعدة من أيام أخر سلزبل ربنا عز وجل زفتر كائن معلتات بعذري شرع زخوني بمجشاديو بحمام ديو مدهانيت نيرو كاديو انت دا أفتر كانيركا نزين كالي معلتي خا تتكئن مالتيو أمو كابزي أبزي حجي جزينا زركب زتك أمولو زحمة مسبات مدهانيت هالو نسو دماني بخاخ الربو يبهال مالتيو سب أزما زلو ناي متنفاس حصرت شجر دلوم حدا منفحت زنفاح بقفهم نفاح ندبلو نت تنفاس سينهم مزنحو
ንዑ ትንፋሶም ዝኸፍተሎም ዝጥቀሙሉ መድሃኒት ኣሎ ማለት እዩ እዚ ነቲ ስያም ኢኖኽኦድዩ ስያም ካይባላሸዶ እዚ እንትዳ ተጠቂምካሉ أولا انتايب العلماء زي بخاخربوا إذن يسب أزماد وصدوه وهو عبارة عن علبة فيها دواء سائل نيشتياك ندعما خوئد تخون أبوشتا فساسي زخونة مدهانيتات هالوا مالتيو وهذا الدواء إذن مدهانيت هبزوشت إذن انتاي ركم ترأيلكا سلسة نقرات هالو ما يالو أكسجين هالو وبعد مستحضرات الطبية نعنا حكمنا كمامات دمان مسو تحاويسو له الثلاثه نغرات حيزو له مالتيو لكن اذا بخاخ زموني انت لا تتقيم كايس سيام كاي بلاشدو نزبل علماء كلته رئيتو الله مالتيو توم زبوزح علماء دبلو انه لا يفطر ولا يفسد الصوم ازي نسيامكا اي بلاشونيو يبلو مالتيوم كاباتهم عبيت علماء الله كم بعد شيخ ابن جبريل ابن باز شيخ ابن عثيمين كمون لجنة ناي افتاء دماني ازي نسيامكا اينك انيو اي نسيامكا اي بلاشوني لهم مهناتو ازي مدهاني تزي ناب سامبو ناب متنفسي ايو زخيد دامبر ناب كبدي ايكونن زخيد الهم مالتهم نزوين مرتعوتات انتهي اقريبا ملو مالتهم بأن الصائم له ان يتمدمد ويستنشق صوهما ينتدأ خوينو استنشاق قبريو بفنجو ماي اصبيقو دي كونه قرب صاحب اندابله يصري مالتيو كمون افو دماني وضوء تقبر سب يغصغص مالتيو وهذا بالاجماع طبعا واذا تمدمد انت اب افكا تغصغص كون كما يا رمضان وضوء كتقبر كلخا قرب زخونه ነገር ናይ ምትርካስ አመልሐስካስ ከተርፊዩ ግድና ውጻይት በሃለኒኻ እዚ ማዕፉዩ يعني مسموح مالتيو كم دماني إذا بخا خزا من فحت تكملا زوز تكملا زلوزهم نيسامبو حمام زلوهم دماني إذي قرب نتبيو دلوا كما يبلو مغنياتو نساتا نجزا رساتا من فحت تكملا خندزا عما خوئت تخون دان اشتيا أبا أنت يدلو انت لالكا 10 مليلتر دخون مدهانيتي زلوا مالتيو إذا 10 مليلتر زخون كندي جزي يتقامولا انت رأيلكا كلتا ميت زخون منفحتي يتقامولا مالتهم إذن اتا حانت منفحتي يتقامولا سنة بحق وحتي أمالتيو إذن انت دا أصبق وحد انت دا أخوينو أمود ما بقط اتا ناب سامبو دا أنبر زخيد ناب كبد زخيد يكون ناب نايمة تنفسي زخيديو نتمة تنفس تعابيسو زنبرة نعو زخفتيو أمو انت دا أخوين زخوينو أمو وحود انت دا أخوينوس لك كم تحادثب وضوء كجبرون كله مدمدا كجبر كله أفو خجوز كله قال ناشتو نتبتات بأفو تريفا قدنا وتعينا يبهالني زين معفو مسموح انت دا أخوينو إذا آدماني من باب أولى نيشتياتا أبأف تأتو زلا مخاني بقط تادمانا متى زخيد دلو نابتنا متنفسي أكالي زخيد دلو سلازي بترتاري غيركا نتسيام يبتصح دو يخون ناب كبدي اي بتصحني لك بترطاري كتبطلو نتسيام اي تخيلني خا يبلو مالتيوم دحراي كالي دمان كابت مرتعتات انه ان هذا لا يشبه الاكل والشرب يبلو كم زبلعن دستنا يكونن مدهاني تالو كم مغبي غيركا دوسد اب اكلات كالو ازي كم مغبي كونن زوسد دلو انت داني نتتنفاس زخفتيو يبلو مالتيوم كومون أطباء دكاترة خزاربون كله إذا ما وصلوا تقاملوا أب رمضان بزوح كيميكالات بزوح نجارات يحيزوا زلوا أبوشتو بل شمون تزخون عينتات أبزا موت إذا زركب تقمتات على سنخاخت موت إن كله خمالتيو إذا نزخلوا زي شمون تيو حيزون كله موت كتموت إن كله خمن الباشون طعمنا يتموتون بأمل حسك خبت صحيح إليو إذا كم زي فطر فلوتي مالتيو ازو كو خاب زي يفتر اذا منفحتي ناي تنفاسكا وي دماني مخفتي لوم زطقمولا دلو مدهاني دماني كابو زو وحدتن نيشتين يامبر بزح دحازت ايكونتن سلازي اذا زطقمولا نسيام تنك ايكونتن نسيام دماني تبلاشو ايكونتن يبلو علماء مالتيو ونسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه وصلى الله وسلم على نبينا محمد